من مخلفات تنظيم الإرهاب الإخوان المسلمين، بين قوسين الإصلاح. الله لا أصلح لهم حال. دمروا الوطن من أجل كراسي السلطة، من أجل السلطة. بلد يدمر، طرقه تقصف، تدمر جذوره من أجل السلطة. يركضون وراء السلطة. دمرتوا البلد من 2011 وانتم تحملوا معول الحج. ما عنسميهمش، أنتم تعرفوهم واحد واحد، سواء مميز بلحية محناية أو حالق، هم